السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صفية عدنان للتريكو الآلي. لما وضعت هذا الكم من الملبوسات على صفحتي في الفيسبوك بباتروناتها حتى تتمكنوا من نسجها وتطبيقها على ماكينتكم، انهالت علي العديد من الطلبات حول طريقة تزيين هذه الأعمال. وطريقة عمل هذا الرجلان وغيرها. وهنا في هذا الفيديو سأشارككم طريقة عمل هذه الفراشات التي ستكون إن شاء الله موضوع هذا الفيديو. كما تلاحظون هنا أن الفراشة تنقسم إلى قسمين أو جناحين، وكل جناح به قطعتين. هذه القطع هي عبارة عن مثلثات، أحدها مثلث متساوي الأضلاع، والثاني مثلث مختلف يعني بزاوية قائمة. وكما ترون هنا نحتاج دائما إلى الرياضيات في حياتنا بل في تفاصيلها اليومية. سأريكم على الماكينة طريقة هذه المثلثات، وبعد ذلك أريكم طريقة عمل الكروشيه عليها. في البداية نختار 20 إبرة بهذا الشكل، ثم نبدأ بلف الخيط حول الغرز. كالمعتاد ونرفعها لنمرر بسهولة العربة 4 سطور. واحد، اثنين، ثلاثة، 4. ثم ننقص غرزة من الجهتين أو إبرة كل 4 سطور. ها هي لما تبقت لنا 6 غرز سأغلق كل شيء. بهذا أكون قد عملت نصف الجناح الأول، وبالطريقة نفسها سأبدأ الجناح الثاني. هنا بدأت نصف الجناح الثاني،
وعملت 4 سطور، سأكمل إلى 10. 5 6 7 8 10 هكذا. ثم سأبدأ فقط من جهة واحدة أنقص، ولكن كل سطرين. هكذا إلى أن تبقى لدي فقط 6 غرز كما هو الشأن بالنسبة للجزء الأول. وأغلق. إذا أردت يعني فراشة أكبر من هذه يمكن أن تضيفي عدد أكبر من الغرز وعدد أكبر من السطور. وفي الجهة المقابلة ستعملين عكسيا بالنسبة لهذا النصف الأسفل، يعني ستنقصين من جهة اليسار. هنا نقصنا من جهة اليمين، الجهة الأخرى ستنقصين من اليسار لتحصلي على يعني قطعة مقابلة لهذه. الآن وصلنا إلى مرحلة الكروشيه. بالنسبة لهذه الورقة أو هذا الجناح، هو هذا متوازي الأضلاع. سأبدأ بعمل، تختارين أي يعني نوع من الخيط يكون مزركش مثل هذا، فضي أو ذهبي أو لون آخر، وتشتغلين بشكل عادي بحيث يعني تطوفين بكل حواف هذا الجناح. هكذا تبدأين. هكذا دورة واحدة، ما تحتاجين أن تدوري بالكروشيه أكثر من واحدة، لأنه يعني واحدة تكفي، لأن هذا الخيط لما تشتغلين يكون كثيف جدا في الحواف أو الجوانب. هكذا. هكذا تشتغلين إلى أن تصلي إلى منتصف المثلث هكذا، ثم تغرزين الكروشيه في حوالي 4 أو 5 سطور هكذا لنحصل على هذا المنحنى هنا هكذا كما ترين. وأعيد غرزه من جديد كذا، ثم أكمل جميع حواف هذا المثلث. هكذا تكملينها فتصبح على شكل قلب.
كما هنا هكذا. وكذلك بالنسبة للقطعة الأخرى فقط تحفينها بالكروشي بهذا الخيط. وبالنسبة للبنات اللواتي يسألن عن هذا الخيط فهو موجود عند باعة الصوف، وهو بثمن يعني زاهد، فقط 150 درهما. يعني أنت لن تشتري كيلو كله، بل ستشترين فقط 100 غرام ب15 درهم. وهذه 100 غرام يعني ستشتغلين بها العديد العشرات والعشرات من الأعمال. مثلا أنا اشتريت هنا فقط 200 غرام وقد اشتغلت بها وما تزال كما هي. والآن نمر إلى طريقة يعني تثبيتها على التريكو. كما ترون هنا وضعت الأولى التي كالقلب، ثم وضعت الثانية فوقها. سأريكم فقط بهذه الدبابيس هكذا. تضعين ولكن تخيطين بالإبرة هكذا. ثم تضعين القطعة الأخرى بهذا الشكل هكذا. تكون مائلة قليلا. هكذا. ثم تضعين الجزء الثاني، يعني هذا الجزء في المقابل، ثم تزينها بهذا الستراس أو بخرز أو بأي شيء متوفر لديك، فتحصلين على هذه الفراشة. بالنسبة هذه نصف فراشة أو فراشة يعني جامعة للجناحين بجناحين مجموعين، فتشتغلين فيها فقط هذه التي على شكل قلب، يعني ذلك المثلث المتوازي الأضلاع. أتمنى أن أكون قد وضحت لكم فكرة هذه الفراشة، وأتمنى لكم أيضا تطبيقات جميلة وسهلة، وأن أرى تطبيقاتكم على صفحتي أو على جروبنا ورشات في الفيسبوك. ولا تنسوا أن تطلعوا على الباترونات أو قياسات كل هذه الأعمال التي أضعها على اليوتيوب، هي موجودة على صفحتي صفية نيتين مشين إن شاء الله على الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.